قبل ما اخذت عصا؟ لا لا خلاص عصاي اخذتها قبل شوي طقطق عليها الحين شوف هم بعتك بعد قبل شوي تفضل طبعا إيه. تدري انا انت مشكلتك انك الى الحين تعتقد انك متسابق يا اخي كثر قدك ضيف يا اخي عشان كذا ما اقدر اقول لك شيء اول شيء صح الله يسارك يا صاحبي صح الله بدنك يعطيك الف عافيه بيض الله وجهك صح الله يسارك يا احمد سوالف انا وسعود قبل شوي اقول النسخه هذه فيها شيء غريب انا نسخه البشوت والعصي ايش سالفه العصي معكم ترحيب ها ترحيب هل كل يوم كذا ولا بس اليوم ترى والله اني اتكلم من جد لحظه اول شيء خالد السهلي 60 نعم كل يوم اننا جاهزين طيب ودنا والله ان نشوفكم كل يوم مرحبا والله انا اسال سؤال ابغي اجابه هل انتم الحين بالعصي هذه كل يوم ولا بس اليوم سؤال. لا بصراحه والله نتكلم من جد كل يوم هي معي كل يوم معكم واليوم فرحتنا فيكم ويا مرحبا والله ومسهلا الله يبقى والله اللي مرحبا في ذمتي من سرت لين جيتوا مرحبا اسمه الدخيل للعود يستاهل حيوه يا جماعه يستاهل شكرا بيض الله وجهكم ها نواف عندها انتمام للدخيل صراحه انا يكفي ان سعود طيبني منه خلاص بدون مجامله قسم بالله يستاهلون الله يعطيهم العافيه ويقويهم يستاهلون الطيب يبي يرجع محجر رد الطيب سعود ايش حالك؟ مساك طيب يا مرحبا بك والله مسهلا فديت العرس ما انا حاضر الله يسلمك اهلا وسهلا في رجال اهلا ايه انت طبعا ايوه اهلا وسهلا وش حالك الله يحييك؟ عرفنا باسمك موسى الفيفي ونعم ونعم مرحبا بك والله مسهلا انت كانك عايض ولا انت اللي بتشارك للمره؟ انت شاعر ولا منشد؟ لا منشد اسلم أنا الليلة يا غائب فوق صدري حزن ما أدري شوق سلام من البارح وأنا أحس بألم والقلب في حيرة بغيت النوم قال النوم لا والله علي مرفوق ما ترقد لنياتي الصبح وتغرد عصافيرة يا غايب ويش يسبب هالغياب بلا عذر مسبوق شغلت البال ما حسيت فيني وزدت عين وانا يا سلام يا سلام ما والله والله عندكم اصوات والله من هو اسامه علشان طيب انت او 60 نعم والله انت ولد طلال الدوسري نعم طبعا 60 نعم ما تقول وين ولد الشيخ طلال الدوسري وترى بعد صوته زين لكن من طيب راسي اختار فيك ونعم كلكم فيكم الخير والبركه يا عالم انت رفيق بنرضيكم انت رفيق كسر انت وبعدين اسامه ها صابني ما كفاني والمقدّة جرى وعن القلب من جرح الهوى وعناه لو يدون جرحا مبطي ما برا كود من كونا ما ظني يلقى دواء من حبي لحظة بنطلب تعيد من أول أسلم صابني ما كفاني والمقدر جرى وعن القلب من جرح الهوى وعنا لو يداوون جرحا
كان مفطين ما برا كود من كوانا مظني يلقى دواه. صوتي ينشحر. لبيك بيتكم صح الله يبقاكم جميعا. صوتك صالح النشايره يقول بعد المشاركه له لك قصيدتين عنده. يشرفني عنده مايك ولا نعطيه المايك؟ نعطيه المايك فوق المايك. يستاهل يستاهل يا ابو عوضه. قبل ما يبدا اسامه طبعا انا معذور من ناحيه الاسماء صح؟ اكيد هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه المشاركات عفويه، ما خلوكم كل حلقه ما تدري من بوجه له يمين ولا يسار، فكلنا يكون جاهز على حسب مجرى الحلقه ان شاء الله بقد ما نقدر احنا نسمع. لو ودي اني اسمع منكم كلكم لكن كل حلقه لها ظروفها. الشيء الثاني لكم عندي انتم شيء خاص ان شاء الله في نهايه البرنامج ونرضيكم كلكم واحد واحد. السلام. هذه مني انا يا اخيكم مره. طيب راسك وابشروا بالسعد، ما يصير خاطركم الا طيب. راضي استاذ اسامه؟ جدا. اي تفضل دام جدا تفضل. يبين لك ان هادي وخاطره مسرور وهو الله انه يزعج صوت مسبحه شجاع حذف لك بندقه والرصاص يثور ولا تذبحين حق بما سلم سلاحه. الله الله يعطيك العافية. صح الله صوتك ما شاء الله. لبيك شاعر صالح مشير. اي كلمة كل اللي انا داري هذا مما لا شك فيه. صح الله لسانك. صح الله لسانك. والله يصح لسانك ابو محمد. يصح لدنك بيض وجهك. وبما انه اخونا اللي من عمان ذكرني باسمك. مرحبا. يا هلا بك. الله يحييك. وستين نعم اضفت لنا الاضافة الجميلة هذه فاللي بنسمع منك. لا ادري بك ان ما حد يزيد عليك يا ابو خير بس تبي ممكن اطلب انا انت تطلب اطلب انا اي شفت انت قبل شوي قبل نبدا الحلقه كنا نتابع احنا في غرفه الضيافه انت غنيت يعني طرق حسوا ظهر طرق عندكم بما ابشر بدايه نرحب بكم جميعا يا الشعراء المشيدين حنا موجودين بوجودكم انتم ونبغى نسمعكم ولولا الوقت والله بنخليكم عندنا هنا لين بس عاد ما نباكم تعيشون اللي نعيش احنا لا تليفونات ولا شيء فطلبت ابو يابر ابشر يا سعود ما طعت لكن في حبك ابتني طوعي طوعت قلبا لغيرك مو لمطاعي خطير من قوى نبض يكسر ضلوعي عاد انت واجب على من حبك تراعي يا عطر مشمومي يا نرجس ويا فوعي يا ورد متشكل من سبعة أنواعي وما طعت لكن في حبك يبتني طوعي طوعت قلبا لغيرك مو المطاعي ما طعت لكن في حبك يبتني طوعي طوعت قلبا لغيرك مو المطاعي سوالك يا سلام يعطيك العافية. لا انت لا انت طبعا احنا الوقت بدا يداهمنا لكن نبي نستثمر الدقائق الاخيره ونسمع من بني صالح على قصيده. بس قاعدين تفرجون مستانسين بهالاصوات يعني بننساكم مثلا؟ لا لا ما راح ننسى. اسلم.